يا أولاد، جدي زمان كان بيحكي عن دجال في أول البلد. الراجل ده ما كانش بيرحم، كل يوم يأذي واحد بعمل وسحر. لكن أكتر أذية عملها كانت لست غلبانة اسمها أم حسنين. الست دي كان عندها بنت في سن الجواز، وكل الناس بتشهد بأخلاقها. الدجال عمل لهم عمل، خلى العرسان ييجوا يهربوا من غير سبب، والبنت جالها مرض كل يوم تصرخ. وفي ليلة من الليالي البنت ماتت وهي بتقول: يا أمي، هو اللي عمل فيا كده. الست دي طلعت في نص الليل وقعدت قدام بيتها وعيونها مليانة دموع، رفعت ايديها للسما وقالت: يا رب، زي ما حرمني من بنتي اجعل نهايته نار تحرجه. وبعدها بأيام قليلة البيت ولع، والدجال كان واقف فوق سطح البيت وبيقول: سماح سماح سماح. والناس كلها اتلمت وبصوا عليه وهم جواهم فرحة ان ربنا بينصرهم. ووشه كان اسود وفيه ظل اسود كبير واقف قدامه، ومرة واحدة وقع لتحت وسط البيت وهو مولع. ومن يومها والبلد ارتاحت. اوعاكم يا أولاد دعوة المظلوم، وتابعونا واعملوا إعجاب علشان يوصلكم كل جديد. ويلا قوم أروح، أنا خفت.